اهلا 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 بيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. للي ما يعرفش انه في ترند دلوقتي طالع في كل حتة اسمه ترند باربي، ولان فيلم باربي مصروف عليه كتير جدا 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 كدعاية، فهم عاملين كولابريشنز مع كل حاجة. يعني عاملين لبس على اسم باربي، عاملين ميك اب على اسم باربي، عاملين موبايلات على اسم باربي، عاملين كل حاجة باربي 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 في كل حتة. حتى كمان عملوا البيت بتاع باربي لكل بنت وهي صغيرة كانت بتتمنى يكون عندها، وهو لعبة كده عملوه حقيقي وبيأجروه كمان على اير بي ام بي. كل حاجة دلوقتي موجودة على شكل باربي بسبب الدعاية بتاعت الفيلم، وعشان كده في ترند طالع ان هو الميك اب بتاع باربي. والنهارده انا حبيت ان انا اجرب حاجه من الترند ده واعمل لكم النهارده الميك اب بتاع باربي. فلو انتم متحمسين وتشوفوا ازاي الشكل طلع معانا في الاخر، ما تنسوش قبل ما نبدا اول حاجه تعملوا لي لايك، ويلا بينا نبتدي ونحاول نفسنا لباربي. يلا بينا. اول حاجه احنا حطينا التيب ده عند العين علشان نطلع الرسمه المظبوطه، لان احنا الميك اب النهارده عايزينه يكون زي اللعبه يعني مظبوط جدا. هنحط البرايمر ده من بلويز، هاخد نقطه منه صغيره وهبتدي احدد بيها تحت الحاجب علشان اظبط الحاجب من تحت، وفي نفس الوقت يكون برايمر للاي شادو. بعد كده هستخدم البالت دي من هدى بيوتي اللي هي اللي اسمها نود، وفيها لون بينك فاتح خالص كده، هو الوحيد اللي لونه بينك فيها فاتح. هستخدمه كلون ترانزيشن كالر كده على الحته اللي بتبقى فوق دي، فوق الجفن بتاعنا، وهوزعه بفرشه كبيره. بعد كده هاخد اللون الهوت بينك ده، اكتر لون بينك عندي، بفرشه اصغر شويه، وهبتدي احدد بيه الكريس او الحته اللي هي ما بين الجفن المتحرك والثابت، وارجع تاني بالفرشه الكبيره وادمج ما بين اللون الاولاني اللي حطيناه واللون التاني. وانا كده كنت بدمجه لحد قدام لحد عند الحاجب. وعملت العين التانية كمان، وزي ما انتم شايفين شكلهم فعلا سوفت حلو جدا، بس اللون البينك كده يعني مش عاجبني قوي، فهبتدي ازوده تاني واتقل فيه لحد ما يوصل للدرجة اللي انا عايزاها. هفضل اخد من نفس اللون البينك كده لحد ما اتقل اللون للشكل اللي انا عايزاه، اللي هو اللون البينك القوي جدا. وبعدين رجعت تاني للبرايمر واخدت منه نقطة، وهبتدي اعمل كات كريس. لو بتفتحي عينك كده وبتحدد لك المكان اللي ممكن ان انتي تعملي فيه الكريس، او تعملي فيه الحتة بتاعة الكونسيلر اللي بتبقى بتظهر كل حاجة عليها دي، واللي احنا هنحط عليها بعد كده لمعة. فعشان اللمعة تكون قوية بنفتحها تاني بالبرايمر. بعد كده جبت فرشة صغيرة خالص كده وحطيت فيها نفس اللون البينك، وابتديت بس ان انا احدد بيها الكونسيلر ده كده، واظبط الاماكن اللي على الحروف علشان يكون الشكل حاد ومرسوم. وابتديت ادمج اللون البينك على فوق كده زي ما انتم شايفين، بظبط الرسمة يعني مش اكتر من كده. وعملت نفس الحكاية في العين التانية. انا بقالي كتير قوي قوي ما عملتش الكات كريس دي، حسيت ان هي يعني راحت عليها، بس حسيتها برضو لايقة قوي قوي مع الميك اب ده. بس اهم حاجة في الميك اب ده ان انتي تدمجيه كويس قوي، كل ما تحطي خطوة تدمجيها كويس جدا. بعد كده جبت بقى لون فيه لمعة كده زي ما انتم شايفينه فضي، وحطيته على الجفن بتاع العين. لمعته قوية جدا جدا، وبتزيد كمان علشان احنا حاطين تحتيه برايمر فاتح، فبتكون باينة قوي قوي. ده من عند ايسنس، وزي ما انتم شايفين كده بيدي لمعة فظيعة. لونه فضي واسمه تقريبا حاجة شوك كده، مش فاكرة اسمه ايه بالظبط. بس كان خلص للأسف، مش عايز يكمل معايا، فشلت الغطا الصغير اللي بيبقى جوه ده. ولو اي برودكت خلص معاكوا تشيلوا الغطا بتاعه اللي جوه، بتلاقوا فيه كتير قوي. فانا لقيت فيه كتير قوي وكملت العين وزاد كمان. بصوا لقيت فيه كتير ازاي، يعني بتلاقوا كمية كبيرة جوه. اي منتج بقى ماسكارا او اي حاجة بتعملوا نفس الحكاية. بعد كده اخدت الجليتر ده برضو من البالت دي بتاعت هدى بيوتي، ابتديت اثبت ده شويه عشان ده كريمي، فكنت مش عايزاه يتحرك. فحبيت ان انا احط عليه حاجه باودر كده يعني زي الاي شادو ده، علشان اثبت اللون الفضي ده خالص وما يبقاش فيه اي حركه خالص او يطبع لفوق او اي حاجه. فحطيت عليه ده فيه شويه بينك كده. بعد كده اخدت البني ده، هي الكاميرا مكانتش بتصور بس يعني رجعت عملتها لكم تاني بسرعه، حددت بيه شويه كده علشان يدي عمق للعين. بعدين جبت بعد كده ايلاينر اسود من عند انجلود، وحطيته رسمت بيه ايلاينر عادي، بس كان علشان فوق الجليتر او فوق اللمعه اللي احنا حاطينها السواد بتاعه ما كانش قوي قوي، بس عجبني وهو كده. ما حبيتش ان انا اخلي السواد بتاعه يقوى او ان انا اتقله اكتر، لاني حسيته ان هو هيكون شكله كده احلى، يعني مش هيبقى حاد قوي لما يكون اسود. فاهمين قصدي صح؟ هعمل العين التانية وارجع لكم. بعد كده هنشيل التيب.
او اللزقه اللي احنا حاطينها دي السولوتيب زي ما بتقولوا عليها، يعني هنشيلها كده من جنب العين وهتلاقوا رسمه نظيفه جدا جدا والوش ما فيهوش اي حاجه. هنحط برايمر مرطب ده من عند ايسنس، فهحط منه كميه حلوه عشان انا يعني بحب المرطب قوي يكون كتير تحت الفاونديشن لما ببقى حاطه فاونديشن، علشان يعني يبان الوش شكله كده صحي. بعد كده هستخدم الفاونديشن ده من عند ويت ان وايلد، بحبه جدا في التصوير، ولانه الميك اب النهارده بس كان للتصوير فحبيت ان انا استخدمه. وحاولت اعمل حركه معرفش هبله شويه ان انا اقعد ارسم بقلوب كده، معرفش انا شفتها وحبيت ان انا اعملها، فنجحت في كل مكان ما عدا على الانف بصراحه. يعني المراخير دي مش راضي يترسم عليها قلب ابدا، مش عارفه طلع عليها سنجاب تقريبا ولا او فراشه ما تعرفوش، المهم ان هي ما ينفعش ابدا ان يترسم عليها قلب. بس سبحان الله يعني انا مصره اكمل في اللي انا بعمله ده، اللي في الاخر هيتهد في لحظه. مش عارفه ايه السر في الهبل اللي انا بعمله. برضو عملت واحد تاني فوق، يعني كل ده بصوا سكيب الخطوه دي ولا كاني عملتها اساسا، لان هي ملهاش اي 30 لازمه بس كيوت. بعد كده بقى هننسى كل اللي احنا عملناه ده، وهوب هحط الفاونديشن في كل حته عادي زي كل مره، وهدمج الفاونديشن عادي جدا زي كل مره. وبس كده. بعد كده هنجيب بقى الكونسيلر، انا استخدمت ده من عند لوريال وحطيته برضو قلوب معرفش ليه تحت العين، والحته اللي هي بتبقى ورا دي انا بحب الكونسيلر في الاماكن دي قوي، وهي الاماكن اللي انا دايما بحط فيها كونسيلر. وحطيت البلاشر ده من عند هودا بيوتي، بحبه جدا وكنت اقدر اكتفي بيه لوحده، بس عشان الميك اب يبقى قوي هتشوفوا هتقله ازاي، بس هو لوحده اصلا بجد روعه، وبيدمج بالايد كده سهل قوي وبيدي شكل كيوت جدا. بصوا ازاي سهل في الدمج، فظيع. بعدين هندمج بعد كده بقى كل الوش او كل الكونسيلر اللي على الوش بنفس الاسبونج دي، وهبتدي ادمجها كده علشان انور بيها الاماكن اللي انا عايزه انورها او افتحها في الوش، اللي هي تقريبا معظم الوش اصلا. بس الكونسيلر حسيته كان كتير شويه، لا قوي كتير قوي. بس هنظبط كل حاجة. بعدين جبنا بقى بعد كده الباودر او اللوز باودر دي من عند كاتريس، وهبتدي اثبت بيها تحت العين على طول بعد ما حطينا الكونسيلر والاماكن كلها اللي احنا حطينا عليها كونسيلر. بعد كده جبت البرونزر ده من عند شي جلام وحطيته على اماكن الكونتور، وزي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي الكونتور والبلاشر والحاجات دي هتكون تقيلة جدا جدا جدا، بس انا قصدي انها تكون تقيلة علشان هوريكم هنعمل فيها ايه دلوقتي عشان نخلي شكلها تحفة. برضو عملت كونتور الانف بنفس البرونزر يعني، وحطيت في كل حته كونتور تقريبا. بعد كده حطيت البلاشر ده من ترندد اب، لسه جايباه جديد، كنت اول مره اجربه ولقيت البيجمنت بتاعته بصوا عامله ازاي، بجد كاني خدت بوكسين. بس عشان نخف كل ده وعشان الشكل يبقى تحفه وثابت جدا جدا، بنجيب الباودر او اللوز باودر بالسبونج دي ونبتدي نطبطب على كل الحاجات اللي احنا عملناها التقيله قوي قوي دي، هتلاقوها بقت كانها طالعه من تحت الباودر كده وشكلها مندمجه جدا في البشره وشكلها تحفه، يعني تحسوا ان الشكل شكل عروسه حقيقي يعني. بعد كده جبنا الايلاينر الابيض ده وحطيته جوه العين، او يعني نقدر نقول ان هو الكحل الابيض او الايلاينر الابيض، مش عارفه يعني، المهم ان هو اللي بتاع الابيض، القلم الابيض ده. وبعد كده جبت الاسود الاي شادو الاسود وحطيته تحت اللون الابيض، وبعدين هدمج كل ده باي شادو بني كده علشان يكون شكله مدموج وحلو، وبرده سحبت الاي شادو البني ورا كده علشان اعمل سحبه للعين، يعني سحبه مايكل مش زيها بصراحه. بعد كده جبت الماسكارا وحطيت ماسكارا على الرموش اللي فوق والرموش اللي تحت، واهتميت قوي بالرموش اللي تحت علشان الباربي او اي دول او اي عروسة بتكون شكل الرموش اللي تحت كده واضحة جدا جدا جدا. بعدين هستخدم الرموش الصناعية دي من عند هودا بيوتي، والرقم بتاعها رقم 11 او اسمها ساشا، وهركبها. تاتا، ايه رأيكم؟ بجد الرموش دي شكلها فعلا باربي قوي. وبعد كده استخدمت القلم بتاع شي جلام وطولت الحاجب اكتر من الطبيعي اللي انا بعمله، وبعدين جبت ايلاينر او ليب لاينر لونه بينك وحطيته. بعدين حسيت ان هو اوفر قوي فقلت افوره زياده، وجبت الروج ده من عند هودا بيوتي حسيته صعب جدا فشلته تاني. وبعدين جبت الروج ده بتاع ميبلين وحطيت عليه شويه من هودا بيوتي واستقريت على اللون ده. بعد كده جبت هايلايتر ده من عند كاتريس، عندي من زمان قوي قوي بس بحبه جدا، وحطيته في كل حته تقريبا.
وبس ده كان شكل الميك اب. استنوا بقى، ها ايه رأيكم؟ انا قعدت اضحك ساعة وعقبال ما تملكت نفسي عشان اطلع لكم بالمنظر ده، يعني اخدت وقت طويل جدا جدا. طبعا انا حطيت لينسز وحطيت باروكة وشكلي فعلا مضحك قوي، بس انا كنت عايزة اقلد الباربي على قد ما اقدر. هو طبعا يعني لا جسما ولا شكلا ولا اي حاجة انا شبه باربي، بس حبيت ان انا يعني نضحك مع بعض شوية، وكان قصدي بكل ده ان انا اضحك معاكم مش اكتر من كده. وبس الميك اب كميك اب حلو، سيبوكم من الحاجات الهبل اللي انا عملتها بالباروكة واللينسز ومش عارفة ايه، بس هو كميك اب شكله حلو جدا. اكتبوا لي تحت رايكم في الكومنتس ايه رايكم في الميك اب ده، ولو تحبوا ان احنا نجرب بوريك وحاجات للشعر واكتبوا لي تحت في الكومنتات. اشوفكم الفيديو الجاي، باي باي.